مثرامه مال لحم مال باله، ستادي المانية اصلية، شركة سيلفر كريست. غير شركة سيلفر كريست لا تاخذ. اصلية، مثرامه مال لحم اصلية مال باله، مستخدمات باوروبا، نسبه النظافة 98%. هاي النظافة مثل ما تشوفون امامكم، تجيكم بالكراتين، هاي الكراتين مالتهن. تشتغل اعتقد نظامين، لان هسه بالصورة تشتغل نظام الكباب ونظام العجينه، الباسطرمه، شو يسموها، فتشتغل نظامين لان ملحقاتها كل شوية، يعني ما عرفنا شلون نركبهن. هاي قدامكم كلش حلوه، عملية واصليه مال باله، عمر استادي، استادي هاي عمر، وسعرها ارخص من الصيني، ارخص من الصيني. الصيني ذاك وينه موجود؟ موجود ب 40 وب 45. احنا نبيع لكم شركة سيلفر كريست والمانيه مال باله ببيش؟ ب 35,000 وتوصيل 3000. دور دور، خابر باقي الشركات كذا، ما تلقى شركة سيلفر كريست والمانية مال باله وتشتغل نظامين وملحقاتها كاملة، ما تلقى بهذا السعر. شوفوا اللي تفاصيلها، استادي كهربائية كلش حلوة، كلش حلوة، وعمر وبيها ضمان 6 أشهر. سعر القطعة 35,000 والتوصيل 3000 إلى جميع المحافظات. للحجز اكتب رقمك وعنوانك وثاني يوم توصل الطلبية. كلش حلوة. أهلا وسهلا بكم.